السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنحضر معكم هذا الكيك هذا بنكهة الحامض. نتمنى يعجبكم من الاعجاب ديالكم وتابعوا الطريقة والمقادير. هنا في البول عندي 3 البيضات، صاينات على حرارة المطبخ، وعندي نص كاس تاع السنيدة، على حسب الذوق كل واحدة. البنات انا بغيت نقلل منها شويه الحلاوه. وعندي نص كاس ديال الحليب، عندي عفوا فانيا، وعندي هنا كاس ديال الزيت. عبرت لكم هكا باش تشوفوا المقادير مضبوطه. حيت انا البنات غادي نديرها في واحد المول عجيب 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 من الاختراع ديالي. المهم مول وما مول. المهم تابعوا الطريقه حتى الاخر وغادي تعرفوني علاش هضرت البنات. المهم كتضربوا مزيان هكا البيض. عندكم الضراب كهربائي ديروه، انا درت غير هاد اليدوي، واخا عندي درت اليدوي يعني تبقاي تضربي مزيان كيطلع البيض وصافي. المهم كما كتشوفوا هكا غادي نزيد البنات واحد العلبه ديال فلو بنكهه الشوكولات، وغادي نضرب ثانيه البنات. كما كتشوفوا غادي نخوي هاد الشاشيه ديال الشوكولات ديال الكراميل بنكهه الشوكولات عفوا. المهم شحال هادي ما حطيت معكم البنات شي فيديو جديد، لهذا درت معكم هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم. و... وراكم عارفين كتلف لينا الهضره الا بطلنا هكا. شحال هادي ما خدمنا وشحال ما مونطينا كتلف لك الهضره. المهم غنزيد عليها واحد 2 المعالق هكا ولا، المهم على حسب نتوما وكيفاش بغيتوا الكيكه، بغيتوها كحله بزاف، بغيتوها بين وبين، بغيتوها، المهم نتوما والاختيار ديالكم. غنزيد عليها واحد الخماره من فئه 15 غرام، حيت هذه عندي فيها البنات انا 15 غرام. المهم نتوما غادي ديروا 15 غرام. وهنا البنات كنغربلهم كاملين صافي، وكنضرب ونزيد دقيق. انا ملي كندير النواشف هكا كنزيد معاهم الدقيق باش هكا يديروا يندمجوا مع بعضياتهم، وكنخلط وعاد باش غادي نبقى نزيد في الدقيقه البنات تيندمج معايا الدقيق كامل، الخليط كامل، ونعرف القوام ديالو صافي. وكنوجد المول ديالي اللي بغيت نطيب فيه هكا هذا الكيك هذا صافي. كنضرب مزيان كما كتشوفوا. المهم الشوكولاته البنات على حسب كل واحد اشنو اللي كيبغي. كاين واحد الشوكولاته لداك الكحل، خصوصا في المغرب كياخذوه هكا عبار كحل، كحل يعني كحل غور. الا قلت لكم كحل راه كحل. المهم شو واش تيسميوه الله اعلم. المهم كيديروا يعني راه تديري واحد الكميه راه كيصبغ لك هكا، تيدير لك الكولور هكا في الكيكه. هذا ديال هكا العلاب سميتو تيكون شويه فاتح، يعني خاصك ديري واحد الكميه الا بغيتي تجيك الكيكه كحله هكاك وتكون زوينه. صافي هكا كنبقى نزيد تدريجيا الدقيق ديالي، ماشي دقه وحده البنات باش هكا ما تجيكمش قاصحه في من البلاصه وما كتعرفوا ما ديروا ليها. لهذا البنات تدريجيا دقه دقه ديروا الدقيق وبقاو تشوفوا الخليط ديالكم واش هو هذاك ولا لا. المهم راه خاصو يكون ما ثقيل ما خفيف باش تجينا هذيك الكيكه ديالنا فشفشه شويه. المهم كنجيب المول ديالي بعد ما ندهنوه بالزبده ونديروه بالدقيق. هاد المولى البنات، هاد المولى البنات عنده ديك الثقبه من الوسط، وانا بغيت نديرها البنات من الوسط، يعني تسريحه وحده. المهم تابعوا الطريقه حتى الاخر تشوفوني كيفاش غندير ليها. بغيتو تخليوه هكاك عادي، ما بغيتوش البنات راه غادي ديروا الطريقه اللي غادي ندير انا. المهم حتى حاجه ما تغلب علينا. انا ما عنديش داك المول اللي تيكون مسرح من الفوق وتيكون الجناب ديالو محفرين. عندي غير هذا البنات قضيت به وغادي نوريكم كيفاش قضيت به. المهم تابعوا حتى لاخر الفيديو. ما تزافيوش الفيديو. المهم اللي وصلت لهنا ما ينساناش باللايك البنات، اللايك تتنساو اللايك، وخصوصا مع هذا اليوتيوب تبارك الله ولا بنادم يعني اليوتيوب ما عرفتش مالو، ولا كلشي الفيديوهات ولا اللي حطيناه كيبقى هابط ما كايناش المشاهده.
ما كيهش لك الفيديو يعني تقترح، خصوصا اللايكات ما كاينينش. المهم خلينا درنا الطورطه ديالنا البنات في الفران على 180 درجه. وهنا البنات كما كتشوفوا، ومره مره طلعوا عليها. هنا البنات كما كتشوفوا درت نص سيطرو ديال الحليب، درت هنا 3 المعالق ديال المايزينا كما كتشوفوا 3. ودرت البنات السكر البنات على حسب الذوق. قلت لكم انا راه خففت في الكيك. هنا راه درت 2 المعالق ديال سنيده ونص. صافي كنضربهم مزيان مزيان وكنديها فوق العافيه. وكما كتشوفوا الطورطه هنا جبدتها وخليتها شويه بردت، راه باقا سخونه يعني ماشي بردت راه باقا سخونه. وهنا كنجيب هذيك الكريمه ديالي، بغيتو تسقيوها البنات سقيوها، ما بغيتوش تسقيوها كما درت انا ديريكت حيت جاتني الكيكه ديالي راه رطبه. هنا غادي نضيفها البنات نكهه الحامض كما كتشوفوا في الكريمه ديالي سخونه. صافي نضرب كي تنسجم كاع الخليط. بغيتو تزيدوا ليها البنات قشور الحامض، تزيدوا ليها قشور الحامض. صافي كنضرب مزيان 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 مزيان. صافي كيندمج داك يولي داك اللوين صافي. وكنجيب الكيك ديالي غادي نحيد البنات. هذا هو الطريبيش علاش هضرت لكم البنات جاتني دايره هاد المغيغيره كامله. المهم غادي نحيدها وغادي نخدم معكم وغادي نرجعها البنات مسطحه. هانتوما البنات غادي نحيد هاد الطربوش هذا باش هكا تجيني يعني تجيني هكا متساويه وتجيني مسطحه الكريمه فوق الكيك ديالي. المهم انا ما بغيتش هذا، بغيتو البنات تعمروا غير الجناب ديالها، عمروا الجناب ديالها وخليوها هكاك. وداك الطريبيش من الوسط غيعطي المنظر. فايته درتها وجات فنه، ما نعاودش لكم المره الجايه نشاركها معكم علاش لا. المهم هنا البنات داكشي اللي حيدت غادي نبدا نمونطي به هنا البنات. وغادي نلبس به هاد البلاصه كامله صافي. وغادي نخوي الكيك ديالي. ما نعاودش لكم البنات راه جات رائعه. صافي غادي نخوي حيت الكريمه البنات الا تعطلات في الخوير راه كدير القشره من الفوق، وحنا ما بغيناهاش دير ديك القشره كما كتشوفوا. المهم الكيكه سميتو الكريمه راه درتها وعقب زدت البنات غادي نخويها كامله تتعمر كلها. راكم عارفين الكريمه والحامض كيفاش، الكريمه ديال الحامض مع الكيك كيفاش تجي لذيذه. المهم هاد الباقيه راه ما غاديش يشيطوها البنات. شوفوا كيفاش جات الكيكه راه فشفشه يعني بلا ما تحتاج ديري ليها السقوه. الا كانت جاتكم ناشفه البنات معليش سقيوها. هنا البنات غادي نوريكم الشكل النهائي ديالها كيفاش جات. شوفوا الشكل النهائي كيفاش جات البنات، جات ولا اروع. المهم لا داو المذاق وجربوها ردوا عليا. زينتها باللوز ايفيلي والفواكه البنات معسله، واحد رشيشه ديال سكر كلاصي. وهذا هو الشكل النهائي والى اللقاء.